والحدود. Because European Union, if someone catch them, it's not good. Cyprus, whose problem has threatened to split NATO, is in fact vital to NATO. The third largest island in the Mediterranean is British-owned Cyprus. حاليا أنا موجود في العاصمة اسمها نيقوسيا، وهي العاصمة الوحيدة في العالم منقسمة إلى دولتين، هذه أوروبا وهذه قبرص الشمالية التركية اللي هي دولة غير قانونية عالمية ويفصلهم حدود. وهذا الجانب التركي وهذا جانب القبرصي اليوناني. ما فماش حتى دولة بالعالم تعترف فيها. يقسمهم قوات الأمم المتحدة على كامل الجزيرة، تتسمى البافر زون. The Turkish army opened up with tank and artillery fire on Greek Cypriot positions near the Nicosia airport. طيب إيش سبب الحرب هذه؟ وليش خلت الدولة مقسومة إلى دولتين؟ وكيف سكان المحليين عايشين في بلد غير موجود أساسا؟ رايحين على شمال قبرص يا جماعة. تذكرة الطيران من اسطنبول $15 US دولار، أرخص من تاكسي بتونس. بالنسبة لي كحامل جواز سفر تونسي بدون تأشيرة، خاطر نعتبر سافرت إلى تركيا كي نهبط بالمطار التركي. في نفس الوقت هي دولة أوروبية يونانية، في نفس الوقت بريطانية، وما نساوش الأمم المتحدة اللي واخذة نصف الجزيرة. وصلنا على مطار إرجان بشمال قبرص. الدخول عن طريق المطار هذا يعتبر جريمة بالنسبة للاتحاد الأوروبي، فقط تحط ساقك في المطار هذا يعتبر دخولك غير شرعي بالنسبة للعالم وخاصة أوروبا واليونان. Oh, of course. أربسلان هاي. I'm good. تشرفنا ها؟ You speak Arabic. But yeah, تشرفنا. Okay, let's go. In Cyprus. Where? Oh shit, سيارات في قبرص يسوقوهم على اليمين، طلع في بلاصة ال driver. Yes. Yeah, I didn't know this. Throughout modern history, Cyprus has never been Greek. It was under Turkish administration for 200 years. طيب قبل كل شيء لازم نرجع بالزمن للخلف عشان نفهم شنو صاير في هالجزيرة. كانت تابعة الإمبراطورية العثمانية من سنة 1571 إلى سنة 1878، ما يقارب أكثر من 3 قرون مكثت فيها، وتم نقل حكم الجزيرة إلى بريطانيا كتحالف دولي. ولكن بعد الحرب العالمية الأولى عام 1914 أصبحوا أعداء، فقررت بريطانيا احتلال الجزيرة كليا. Cyprus is Britain's base in the Middle East. سنة 1950 سئموا القبارصة من كل هذه الاحتلالات، فبدأت مواجهات عنيفة ضد بريطانيا، وبعد تمت اتفاقية الاستقلال عام 1960 لتصبح جمهورية قبرص. By which, after 82 years of British administration, Cyprus formally became a republic. Midnight in Nicosia, and Sir Hugh Foot entering Parliament is followed by Archbishop Makarios, who is to take over as first President of Cyprus. So, representatives of the 2 Cypriot communities and of Greece, Turkey and Britain begin the signing ceremony. There are many documents to be signed. ولكن القبارصة اليونانيين ما عجبهم الدستور وأرادوا الانضمام إلى اليونان، وسميت هذه الحركة بإينوسيس يعني الاتحاد. الطرف الآخر القبارصة الأتراك ما حبوا هذا الانضمام، لذا طلبوا تقسيم الجزيرة، وسميت هذه الحركة بتقسيم. وهون قبرص أصبحت اختيار بين فريقين. حكم القبارصة الأتراك هم نسبة أقلية بالجزيرة ما يقارب 18%، فتدخلت أطراف متطرفة باليونان لتمويل منظمة إرهابية تسمى بإيوكا، هدفها هي التخلص من قبارصة الأتراك بالجزيرة كليا، يعني جينوسايد. A small gang of terrorists who have succeeded in getting a few thanks to follow them are murdering everybody who does not agree with them. For some time, hatred between the Greek and Turkish elements had been building up. Turkish Cypriots struggle for survival to eliminate all traces of Turkish heritage from the island. The number of murders committed by EOKA, the underground terrorist organization, steadily mounted. في ديسمبر 1993 قامت إيوكا بتطهير العرقي للقبارصة الأتراك، وهذا ما عجب تركيا طبعا، فتدخلت تركيا بالقصف الجوي على كامل شمال الجزيرة. The Turkish airborne invasion had begun. It must be one of the biggest helicopter assaults in recent history. It is as if the Greek Cypriot world has come to an end. We prefer to be dead than to live under the Turkish authority. اعتبرها القبارصة اليونانيين احتلال للجزيرة،
ولكن اعتبرها القبرصة الأتراك عملية إنقاذ لهم. I forget my unhappiness. I was very happy because my life was saved, my children's life was saved, and my people, I mean the Turks, was all saved. سيطرت تركيا تقريبا على نصف الجزيرة، وتم ترحيل القبرصة اليونانيين على منطقتهم في الطرف الآخر، وقدوم قبرصة الأتراك من الجانب المقابل. وهون تدخلت الأمم المتحدة لإيقاف هذه الحرب لتصبح جمهورية قبرص جنوبا، وتتأسس منطقة خضراء معزولة السلاح لليوان، وتركيا تأخذ شمال الجزيرة وتؤسس فيها دولة شمال قبرص التركية، فتكون دولة لحالها معترف بها فقط في تركيا. وزرنا هذه الجهة من الجزيرة، وكملوا الفيديو للآخر، ولا تنسوا طبعا لايك والاشتراك بالقناة. احنا توا في البفر زون، بلاصه نتاع الامم المتحده، ممنوع شق الغادي وهما ينجموا يجيو، ولكن الاتراك اللي لنا ما ينجموش يمشيو الغادي، وعاملين ملعب في وسط البفر زون اللي هي منطقه معزوله السلاح. They closed this area because some people are going to the Green Line, to the United Nations area. So there is a cafe. People are sitting here and watching the other side because some of people can't access the other side from the Turkish side, the Greek side. So they are enjoying to see the other side sometimes. شوفوا بقوا في الحدود، يعني تتفرج على الجانب الأوروبي، تقعد تعمل في قهوة، تقعد تتفرج على أوروبا. وحتى من السلك مرقع مصلح. Yeah, sometimes they are trying to immigrate and they are throwing their stuff to other side. They are smuggling something. I don't know. Business. Yeah, but if someone catch them, it's not good. Yeah, of course. Yeah. وانا علاش كيما قلنا الناس تحرقوا من تونس سهلة يدي في أوروبا. Good morning. How was Europe there? كان فيه فرق واضح بين الجهتين، جهة بمواصفات أوروبية وجهة دولة لحالها. في جمهورية قبرص تجد تجهيز وبنية تحتية بمواصفات أوروبية. نيقوسيا هي دائرة، احنا كنا في الجدار هذا نطلوا على الجانب الأوروبي. حاليا الآن لنا والباسلان قال ليش نمشيو وسط نيقوسيا الآن. اوكي let's go. احنا مازلنا على الحدود، تلقى مكان فيه طلقات نارية، هنا تم الحرب. ومع الأسف وين تمشي داخل نيقوسيا وتلقى الحدود في كل حي تقريبا، وأثار الحرب ما زالت موجودة من القبارصة الأتراك والقبارصة اليونانيين. هذا المنزل فيه أثار الحرب عندما هاجموا القبارصة اليونانيين قبارصة الأتراك على الحدود. ما زلنا في الحدود، بافر زون ما زالت لنا. وهذه كنيسة ولكن مهجورة، ما عادش يستخدموها. كان زمان من قبل أرمانيين يعيشوا لنا، هذه كنيسة أرمانية. الأرمانيين اللي كانوا يعيشوا لنا بنسبة قليلة كانوا يستعملوا في الكنيسة هذه، ولكن عندما تم ترحيل جميع اليونانيين إلى الجنوب وجلب الأتراك القبرصيين إلى شمال قبرص، بقاو بيوت كنائس مهجورة مثل الكنيسة هذه. This is we call Büyükhan. It's like people coming here in the old time, in the Ottoman time, and they are still staying here because of the long road, and there is masjid for them. Bas the camera. Tabii gidiyorum. Niye? Anneme bir şey söyleyip geliyor. Komiserim. بعد ما زرنا أكبر من أقدم الخانات في قبرص، دخلنا باش نزوروا البازار نتاع شمال قبرص. تخيلوا هذا من عام 1932. هذا جبن قبرصي. What's the name of it? حلومي. هذا جبن حلومي، هو أصله جبن قبرصي. It's from Cyprus originally, not Greek and not Turk. No, actually it's the roots coming from Egypt, I think. Egypt and Phoenician, Lebanese. الأسعار لنا باليورو لأن احنا قرب الحدود،
على كامل المنطقة حدود نتاع قبرص تكون الأسعار باليورو، خاطر احنا هنا وراي الحدود، وهذا الجانب التركي وهذا الجانب القبرصي اليوناني. هذا معبر حدودي رئيسي وسط العاصمة نيقوسيا. على فكرة لازم نوضح حاجة، لأن احنا في الجانب القبرصي التركي. باش تشق الحدود غادي تدخل جمهورية قبرص، وجمهورية قبرص لازمها فيزا لحالها وماهيش فيزا شينغن. صحيح الجواز القبرصي جواز قوي ويدخلك معناها لأوروبا، ولكن جمهورية قبرص فيزا لحالها ماهيش شينغن. إذا عندك فيزا شينغن تقدر تدخل، أما إذا عندك فيزا قبرصية ما تقدرش تدخل الشينغن زون. هذه حاجة الأولى. الحاجة الثانية، الشمال قبرص ما نعرفش بالنسبة لي كحامل جواز سفر تونسي ما طلبوش علي تأشيرة، ولكن يسألني كم يوم باش تقعد ولا كم شهر ويكتب لي هو المدة توصل الباسبور. تحسها فيزا فري، تحسها فيزا أما ما نخلصش فيه، ما نخلص حتى شيء. والحاجة الثالثة، إذا أنت تركيا جمهورية تركيا عندك بالفيزا ما تقدرش بالفيزا متاع تركيا تروح لشمال قبرص. الفيزا متاع تركيا وحدها. إذا تركيا فري فيزا نجم تقدر شمال قبرص على حسب كيفهم هم، والأمور معقدة شوية، ولكن أني دخلت. وهو من المستحسن يكون عندك شينغن فيزا باش تدور كامل قبرص، ولا يورو باسبور باش تتجاوز برشا مشاكل. خاطر أني طولت في المطار إلا ما قلت له I'm here for vlogging just tourist stuff، خلاني دخلت. عطاوني 15 يوم على خاطر سألني قداش باش تقعد، قلت له أسبوع 10 أيام ماكسيموم. عطاني 15 يوم. أنا كان نجم تقول له شهر، جوست تبين لي أنت شنو السبب متاعك باش تقعد شهر. سافا نحكي على حامل جواز سفر تونسي. يلا نرجع للفيديو. والبلاد هذه ما تستعملش فقط عملتين الليرة واليورو، تستعمل الباوند. البرسلان قال لي يستعملوا باوند، ما كانش على بالي. Mostly in North Cyprus we used to buy grocery things for everything Turkish lira, but some of places accepting euros also, especially near border they are using euros. Also almost everywhere using euros here, and also British pounds. We are buying cars and properties with the British pounds. حتى في لوحات السيارات فما فرق بين القبرصي اليوناني بين القبرصي التركي. اليوناني تلقى لوحاتهم مثل أوروبا، يكتبوا الحروف CI هذيك، والتركي ما في شيء كأنها بلد مش موجود. Here is gasoline cheaper than other side, so many Greek Cypriots coming here for gasoline. في الحقيقة حامل جواز سفر تركي ما يقدرش يعبر الحدود من قبرص التركية إلى جمهورية قبرص، ممنوع تماما. As Turkish they are not letting to cross the other side because of the historical background. If you want to go to the other side, we need to first go to Greek, of course with the visa. After Greek, we can enter from Greek to other side. احنا حاليا في قرني، وهذه المدينة اللي بدأت منها تركيا الحرب على قبارصة اليونانيين. واحنا حاليا داخل سفينة حقيقية، سفينة حربية، هذه سفينة تركية. ولكن هنا جاني الجيش ومنعني من التصوير، لذا استعملت الهاتف. منعوني من استعمال الكاميرا، لذا باش نصور بالهاتف. احنا الآن في غرفة القبطان، ما فماش حتى كاميرا، أما باش نوريكم السفينة في مود سينماتيك شوتس، على خاطر ممنوع، لازمني نخرج. تخيلوا أني توا تحت طيارة F100 F100 كانوا يستعملوها في الحرب في الخمسينات والستينات والسبعينات. هذه طائرة حربية نفاثة حقيقية. هذا المتحف عملته تركيا باش تثبت قوتها، دبابات والشاحنات العسكرية اليونانية اللي استعملتها اليونان ضد تركيا في قبرص. وما زلنا في المتحف المفتوح، دبابات حقيقية.
دخول هذا المتحف الهواء الطلق مجاني. هذا مكان الشهداء اللي ماتوا في الحرب. قبارصة اليونانيين حبوا يعملوا جينوسايد على قبارصة الأتراك، وهذم قبارصة الأتراك اللي كانوا ساكنين معناها هما أصلا زادوا سكان محليين، سكان قبرص، خاطر هما كانوا في القبل يونانيين وأتراك ساكنين في نفس الجزيرة. كانت الجزيرة تابعة لعهد العثماني، لذا فما قبارصة أتراك ما كانش تابعة اليونان، ما عمرها كانت تابعة اليونان، كانت تابعة لعهد العثماني. واليونانيين جاوا يسكنوا معناها مع الأتراك، ولكن الأتراك كانوا بنسبة قليلة لأن اليونانيين هما كانوا أكثر. الأتراك كانوا بنسبة تقريبا 16 إلى 18% من الجزيرة، واليونانيين كانوا بقية النسبة. حبوا يعملوا جينوسايد للأتراك. اللي حب يعمل الجينوسايد هي العصابة المتطرفة إيوكا اللي حبت تعمل حركة إينوسيس اللي هي التطهير العرقي للقبارصة الأتراك وضم قبرص إلى اليونان، ولكن تم التدخل العسكري التركي لحماية قبارصة الأتراك ضد إيوكا لإنهاء حركة إينوسيس. ولكن مؤسف هون بعد كل تضحية الأهالي لحماية عائلاتهم ما في أحد مستعرف بهاي الدولة. والسؤال إنه كيفاش العالم الكل معترف بالجانب القبرصي اليوناني وغير معترف بالجانب القبرصي التركي، رغم إنه في حكومة ونظام بريد وطني ومحكمة. والغريب في الأمر إنه ماركات العالمية موجودة مثل دومينوس، سامسون، أندر آرمور، أديداس، بيرجر كينج والكثير منها، يعني كيف غير معترف بها؟ وعلى فكرة حامل جنسيتها ما يقدر يسافر لحتى الدولة، وفي نفس الوقت تحس روحك في بلد قايم بنفسه أحسن من بعض البلدان الإفريقية. إذن هي جمهورية. The immediate future of Cyprus will be worth watching.